إن الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه نحمده على جزيل نعمائه ونشكره على جميل آلائه. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد، يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، لأن الله عز وجل يقول: ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وأوصيكم ونفسي بمعرفة فضل العلم وأهله، لأن الله سبحانه وتعالى يقول: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. أيها الإخوة المؤمنون، لقد من الله سبحانه وتعالى علينا بثلاث نعم جليلة، وأكرمنا بثلاث آلاء جسيمة. أولاً، أنه جعلنا أعز وأشرف خلق في الكون، رغم أن هناك ملايين وبلايين من المخلوقات في هذا الكون. ثانياً، إنه جعلنا مؤمنين موحدين وسمانا مسلمين، والإسلام هو الطريق الحق من سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام إلى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. ثالثاً، إنه وفقنا للحصول على العلم وسهل لنا طرقه ووسائله وأدواته. فلا شك أن العلم أساس الحضارة، وأن العلم مصدر الثقافة، والعلم هو شرف الدنيا والآخرة، والعلم هو عنوان المجد والكرامة، والعلم شجرة مثمرة ثمارها يانعة وقطوفها دانية، والعلم هو سراج يخرج الناس من الظلمات إلى النور، ومن الضلالة إلى الهداية، ومن الحيرة إلى الرشد والحق. قال الله سبحانه وتعالى: أمن هو قانت آناء الليل وآناء النهار قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. أيها الإخوة المؤمنون، العلم شرف لا يعادله شرف آخر، والعلم معجزة ومفخرة لا تعادلها مفخرة أخرى. ذلك لأن هذا العلم قد رفع الله عز وجل شأنه في القرآن الكريم، بحيث فضل آدم عليه الصلاة والسلام على الملائكة. وإن هذا العلم قد أقسم الله عز وجل به في القرآن الكريم بالقلم. ومعنى ذلك إن الله سبحانه وتعالى قد رفع شأن هذا العلم. ثم إن الله عز وجل بدأ نزول القرآن الكريم بالقراءة والعلم والقلم، هذا الذي يرفع شأن العلم. وقد كان موسى عليه الصلاة والسلام إنه صحب العبد الصالح خضر عليه الصلاة والسلام لطلب العلم، وقد زين الله سبحانه وتعالى يوسف
صلى الله عليه وآله وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا إلى الجنة. أيها الإخوة المؤمنون، هذا فضل العلم. وأما فضل العلماء فإن الله سبحانه وتعالى قد استشهد بأولي العلم على توحيده وعلى الاعتراف بوحدانيته. قال الله سبحانه وتعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. فالعلماء هم الأحياء والجهال هم الأموات. الأحياء العلماء هم المبصرون والجهال هم العميان. العلماء هم أهل الخشية والجهال هم أهل الغفلة. وقد أمر الله سبحانه وتعالى بالرجوع إلى العلماء فقال: فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون. وقد رفع الله عز وجل في سورة المجادلة مكانة المؤمنين والعلماء فقال: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات. قال حبر الأمة وترجمان القرآن عبد الله بن عباس رضي الله عنه: للعلماء درجات فوق درجات المؤمنين ب700 درجة. للعلماء درجات فوق درجات المؤمنين ب700 درجة، ما بين الدرجتين 500 عام. هكذا العلماء قادة الأمة، العلماء سادة الأمة، العلماء منارة الأرض، العلماء مصابيح الدجى، العلماء هم ورثة الأنبياء، العلماء خيار هذه الأمة. فإذا لم يبقوا ظلت هذه الأمة في دينها وفي إيمانها وفي إسلامها. وقد أشار النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى هذا المعنى في حديثه فقال: إن الله لا يقبض العلم انتزاعا ينتزعه من العباد، بل إنه يقبض العلم بقبض العلماء حتى لا يبقى عالم فيتخذ الناس رؤوسا جهالا فسئلوا فأفتوا فضلوا وأضلوا. وقد قال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: مثل العلماء مثل النجوم في السماء يهتدى بهم في ظلمات البر والبحر، فإذا انطمست النجوم أوشك أن تضل الهداة. أقول هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، فيا أيها الإخوة المؤمنون، إن الله سبحانه وتعالى أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكته المسبحة لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون حيث قال مخبرا وآمرا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه، ولا سيما على سيدنا أبي بكر الصديق صاحب رسول الله في الغار، وعلى سيدنا عمر الفاروق قامع عصاة الكفار، وعلى سيدنا عثمان ذي النورين صاحب الحياء والوقار، وعلى سيدنا علي المرتضى أسد الله الجبار، وعلى سيد شباب أهل الجنة الحسن والحسين رضي الله تعالى عنهما، وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها، وعلى عمي النبي المكرمين بين الناس أبي عمارة حمزة وأبي الفضل العباس، وعلى سائر الصحابة والتابعين ومن تبعهم بإحسان
ولوالدي ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أذل الشرك والمشركين. اللهم أهلك أعداءك وأعداء الدين. اللهم شتت شملهم. اللهم مزق جمعهم. اللهم كل حدهم. اللهم نكس أعلامهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم انصر من نصر دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم واجعلنا منهم، واخذل من خذل دين محمد صلى الله عليه وآله وسلم ولا تجعلنا منهم. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه